نسوي وصفة جديدة للتشيكن ثايز. غسلتهم قطعتهم في الشكل هذا حتى تدخل التتبيلة. خليت لبن ومعجون طماطم، معجون الفلفل، من كل شي راح اخلي ملعقة اكل واحدة، ملعقة بابريكا فريش، ملعقة كمون، زيت زيتون الاسود، ملح، garlic powder، زيت نباتي، وكل شوي مي بارد، ثايز، البطاطا بهالشكل. هسه راح اخليهم ويا تتبيلة الدجاج. راح اخلط كل شي سوا، اتركهم الساعة مدة ساعة وبعدين نرجع لكم بالخطوات اللي بعدها. الدجاج مالتي والبطاطا بالتتبيلة لمدة ساعة. خليت بارشمنت بيبر بصينية الفرن. راح اخذ البطاطا واخليهم اول شي. طبعا انا البطاطا غسلتهم وما شلت القشرة من عندها. استعمل دائما البطاطا الصفراء يلو يوكان، جولدن يلو يوكان بوتيتو. راح اوزع البطاطا بالاسفل وارجع له. راح اخليه التشيكن ثايز فوق البطاطا. خليت ورق زبدة بارشمنت بيبر لان البطاطا عندي اليوم مسويتها مو كلش ثخينة لان ما عيدها تحترق ولا تلزق. خليت بارشمنت بيبر اسفل. وزعت التشيكن ثايز. بالفويل وخليت اول شي ورق زبدة وغطيتها بالفويل وراح ادخلها الفرن على درجة 450 فahrenheit. نرجع لكم بعدين ونشوف شو راح نسوي بالخطوة اللي بعدها. غطينا عليهم غيرين اللون وشلون طلعت. بس تاخذ شوية لون تتحمر واشيلهم. الأكلة مالتي طلعت في الشكل هذا وشوفوا شلون طلعت. الريحة تجنن، البطاطا كلش طلعت طيبة، وأيضا الدجاج. أتمنى تكون عجبتكم. هسه راح أشيلها وأخليها بمعون التقديم. إن شاء الله تكون عجبتكم ونشوفكم إن شاء الله بوصفات ثانية.